السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلاب. العمل هذه الكلمة العظيمة التي لها معاني وفوائد كثيرة ذكرها الله سبحانه وتعالى في كثير من آياته، وذكرها رسوله الكريم في كثير من أحاديثه، ومن بعده الصحابة. أعزائي، وخاصة من صحابة رسول الله عمر بن الخطاب، فقد ذكر العمل في كثير من المواقف. العمل، الإنسان بلا عمل لا قيمة له. الإنسان بلا عمل لا قيمة له في أي مكان يتواجد فيه، فالإنسان يجب عليه أن يعمل. أعزائي، كل إنسان يعمل وكل أيضا حيوان يعمل، كل يسعى للحصول على رزقه، فالعمل هو أساس الحصول على الرزق. أبناء الطلاب، اليوم بإذن الله تعالى سنأخذ درس يبين لنا ما أهمية العمل. أعزائي، أريد أن أسألكم سؤال: من الحشرات أو من الطيور يعمل؟ كثير يقوم العمل لديه شيء جد ومتميز. من؟ نعم، النحل. النحل يا أعزائي هو من الحشرات المتميزة بجدها وعملها. وأيضا هناك نعم، الطيور تعمل بجد ونشاط من أول الصباح حتى آخر النهار حتى تحصل على رزقها. اليوم يا أعزائي الطلاب في درسنا نريد أن نتشبه بالطيور. نريد ماذا؟ أن نتشبه بالطيور. لذلك كان درسي هو كن كالطيور. نعم، ونحن سنكون كالطيور في درسنا وفي تحصيلنا رزقنا. أنت تعمل، أنت أيها الطالب تجتهد. كيف؟ تدرس وتجتهد وتتميز، وبذلك تكون أنت قد عملت، ونتيجة عملك هي ماذا؟ الجد والاجتهاد والتميز. أحسنت. الآن أعزائي دعونا نقرأ الدرس ولنتعرف على ما يحتويه الدرس من خبرات التعليمات تعود عليها. نعم، قبلا هناك درسنا عبارة عن، فلننظر إلى الصور الموجودة أمامي قبلا، وهي التي تبين درسنا. هناك ماذا ترون؟ هناك محادثة بين أب وابن. يتحدثون عن ماذا؟ يتحدثون عن أهمية العمل. الآن انظروا ما هو المثل الذي ضربه الأب لابنه في العمل. قال له: الولد لا يريد أن يعمل، يريد أن يحصل رزقه، هو يعتمد على والده في تحصيل رزقه ولا يريد أن يعمل. قال له الأب: لا، يجب أن يكون لديك مهنة، وهذه المهنة هي التي تساعدك في تحصيل رزقك. فضرب له مثل الفهد. انظروا إلى الفهد وانظروا إلى الذئب. الفهد سعى وحصل على فريسته كما ترون، هي الغزال الذي يلتهمه الآن. وانظر إلى الذئب يختبئ وراء الشجرة. لماذا يختبئ وراء الشجرة؟ من يقول لي؟ نعم، انظر لماذا اختبأ الذئب وراء الشجرة. اختبأ وراء الشجرة ليأكل فتات ما تركه الفهد. فإذا هو لم يعمل، ولكنه ماذا؟ أكل الفتات الذي بقي من من الفهد، وهو الآن يقتات عليه، فهو أخذ البقايا. هل تريدون أن تأخذوا البقايا فقط، أم تكونوا أنتم أصحاب العمل وأنتم المتميزون؟ نعم، هذا ما أريده منكم، أن تكونوا أنتم المتميزون، وأنتم الذين تعملون لتحصلون على رزقكم بجدكم واجتهادكم. وهنا يضرب لنا مثل ما قلنا في أول الدرس. ماذا قلت؟ نعم، انظر إلى الطيور. الطيور هي التي تذهب من أول الصباح وتسعى للحصول على رزقها ورزق أطفالها، فلذلك
يجب علينا أن نكون كالطيور، يجب علينا أن نكون كالطيور. أحسنتم أولادي الأعزاء. الآن دعونا نقرأ الدرس، والرجاء أن ننتبه جيدا إلى كيفية القراءة ومراعاة للحركات ومواضع الوقف. الآن أعزائي الطلاب لنقرأ الدرس، الرجاء الانتباه إلى كيفية القراءة ومراعاة للحركات ومواضع الوقف. لنستمع الآن. كن كالطيور. قيل إن أبا أراد أن يعلم ابنه حرفة، فقال الابن: لا يا أبتي، فقد شاهدت ذات مرة في الغابة ضبعا لا يقوى على الصيد، ورأيت فهدا هجم على فريسة فافترسها وأكل منها حتى شبع، وترك الباقي، فزحف إليها الضبع فأكله، وأرى يا أبتي أن رزقي يأتيني من غير تعب. قال الأب: انظر يا بني، هل تريد أن تعيش كالفهود تحصل رزقها بأيديها، أم تريد أن تكون مثل هذه الضباع التي تأكل ما يزيد عن حاجة الفهود؟ قال الابن: بل أريد أن أكون مثل الفهود، ولكن يا أبتي، ألا ترى الطير تأخذ طعامها من دون أن تزرع وتحصد؟ قال الأب: هذا صحيح يا بني، ولكن هل ترى الطيور تجلس في أعشاشها فيأتيها رزقها؟ قال: لا. قال الأب: ألا ترى أنها ما إن تظهر تباشير الصباح حتى تنطلق في كل اتجاه باحثة عن رزقها؟ يا بني اعمل، فمن جد وجد، ومن زرع حصد. هل رأيتم يا أبنائي؟ هل سمعتم كيف أن الإنسان إذا عمل وجد واجتهد فإنه سيكون نصيبه ماذا؟ الجد والاجتهاد والعمل. هذا قلت لكم مرارا وتكرارا ما أريده منكم، الجد والعمل، الجد والعمل، لأنه أساس التميز وأساس الإبداع. الآن يا أولادي الحلوين، سأقوم بطرح بعض الأسئلة عليكم. انظروا معي الآن. هل فهمتم ما قمت أنا بقراءته من الدرس؟ هل فهمتم؟ أحسنتم، أنتم رائعون، ممتاز. الآن ماذا أراد الأب أن يعلم ابنه؟ ماذا أراد؟ نعم، أحسنتم، أنتم رائعون، أراد أن يعلمه حرفة، والحرفة هي؟ نعم، الحرفة هي المهنة. الآن ما المبرر الذي قدمه الابن لأبيه لرفضه تعلم حرفة؟ لماذا؟ ما المبرر؟ ما السبب الذي قدمه الابن لأبيه؟ نعم، قال له بأن هذه الضباع تحصل على رزقها دون تعب. هل هذا مبرر كافي لكي لا أعمل يا رابع؟ نعم، ممتاز، أحسنتم، يجب علينا أن نعمل. الآن نقارن بين الفهود والضباع في الحصول على رزقها. من سيجيبني؟ كيف نقارن بين الضباع والفهود في الحصول على رزقها؟ نعم، أنتم رأيتم في سورة المحادثة الأولى ما الذي حصل؟ الفهد سعى لأخذ رزقته فقتلها وافترسها، أما الضبع وأكلها، فهو اجتهد وعمل حتى يحصل على هذه الفريسة ويأكل، ولكن الضبع ماذا فعل؟ نعم، لقد اقتات على ما بقي من الفهد، لذلك هو لم يحصل إلا على الفتات وعلى القليل. فإذا يجب أن نكون من؟ نعم، يجب أن نكون كالفهود، نحصل على رزقنا بأنفسنا. الآن لماذا تنطلق الطيور من أعشاشها حين تظهر
تباشر الصباح؟ الطيور. قال أعطى الأب أعطى الابن لأبيه وقال له بأن الطيور لا تزرع ولا تحصد. نعم، هي لا تزرع ولا تحصد، ولكنها تخرج من الصباح الباكر. من الصباح الباكر، ما أن تظهر تباشير الصباح، تذهب وتطير باحثة عن رزقها، تبقى طول النهار تعمل حتى تحصل على رزقها لها ولأطفالها الصغار ولفراشها الصغار الذين لا يستطيعون أن يحصلوا على العمل. نستخرج من النص حكمة تحث على العمل. الآن من يقول من حكمة تحث على العمل؟ ما هي الحكمة؟ لقد قلناها في آخر درسنا، ما هي؟ نعم، أحسنتم، وهذا دائما ما أقوله لكم: من جد وجد. نعم، من جد وجد، ومن زرع حصد. أحسنتم أنتم رائعون، شكرا لكم. طلاب الأعزاء، لقد قمنا بقراءة الدرس، ومن بعد الدرس طرحنا الأسئلة حتى نستطيع أن نفهم ما يحتويه درسنا. لنفهم أكثر، دعونا الآن نتعرف إلى مرادف الكلمات الموجودة في درسنا. الآن سأقوم بقراءة الدرس فقرة ومن ثم سنتابع استخراج المرادفات. قيل إن أبا أراد أن يعلم ابنه حرفة، فقال الابن: لا يا أبتي، فقد شاهدت ذات مرة في الغابة ضبعا لا يقوى على الصيد، ورأيت فهدا هجم على فرسها فافترسها وأكل منها حتى شبع وترك الباقي. الآن قيل، ما مرادف كلمة قيل؟ ما معنى قيل؟ ما معنى؟ نعم، أحسنتم، قيل معناها ماذا؟ عفوا، أنا لقد وضعت هنا قيل بمعنى، نعم، يحكى. نعم، قيل بمعنى يحكى. أحسنتم. الآن حرفة، ما المقصود بكلمة حرفة؟ ما هي الحرفة؟ الحرفة هي، نعم، الحرفة هي المهنة أو الوظيفة أو العمل الذي يكون الشخص لديه هذه الحرفة التي يعتاش منها. فإذا الحرفة هي ماذا؟ هي المهنة. رائعون، أنتم رائعون، أحسنتم، شكرا لكم كثيرا. فإذا الحرفة هي المهنة. الآن هو لا يقوى على الصيد، هذا الضبع لا يقوى على الصيد، لذلك هو يأكل من فتات ما تركه الفاعل. ما معنى لا يقوى؟ أنا أقول مثلا لك: قم بحمل هذه الحقيبة يا أحمد. أنت تقول لي معلمتي أنا لا أقوى على حمل هذه الحقيبة. ما معنى لا يقوى؟ اسمعوني، ما معنى؟ نعم، أحسنتم، أنتم رائعون. لا يقوى بمعنى بأنه لا يستطيع. فإذا يقوى أي بمعنى لا يستطيع. أحسنتم. لنتابع الآن، سأقوم بإكمال القراءة. فزحف إليها الضوء فأكل، وأرى يا أبتي أن رزقي يأتيني من غير تعب. قال الأب: انظر يا بني، هل تريد أن تعيش كالفهود تحصل رزقها بأيديها؟ أم تريد أن تكون مثل الضباع التي تأكل ما يزيد عن حاجة الفهود؟ تحصل، ما معنى تحصل رزقها؟ أنا أقول لك يجب عليك أن تحصل رزقك. ما معنى أن تحصل الرزق؟ ما معناها؟ نعم، أحسنتم، أن تحصل الرزق أي أن تحصل عليه. أحسنتم، أن تحصل الرزق بمعنى أن تحصل عليه. أحسنتم، أنتم رائعون. الآن لنكمل القراءة حتى نتعرف على ما بقي من المرادفات. قال: بل أريد أن أكون مثل الفهود، ولكن يا أبتي، ألا ترى الطير تأخذ طعامها من دون أن تزرع وتحصد؟ قال الأب: هذا صحيح يا بني، ولكن هل ترى الطيور تجلس في أحشاشها فيأتيها رزقها؟ قال: لا. قال الأب: ألا ترى أنها ما إن
هذا أصبنا بتباشير الصباح. أنا أقول لكم تباشير الصباح. ما معنى تباشير الصباح؟ أحسنتم. تباشير الصباح هو أول الصباح. أول الصباح عندما يظهر الصباح يسميه أول الصباح. افترسها، لقد سمعت افترسها. ما معنى افترسها؟ نعم أحسنتم. افترسها بمعنى ماذا؟ نعم قتلها وهجم عليها فقتلها وأكلها. أحسنتم. مع أن تظهر تباشير الصباح حتى تنطلق في كل اتجاه ضحكت عن اسمها يا بني اعمل، فمن جد وجد ومن زرع حصد جد. أنا أقول لك يا مؤمن يجب عليك أن تجد. هذا أقصد بكلمة جد، أن تكون مجدا في عملك. ما معنى مجدا؟ أحسنتم. مجدا أن تجتهد وتعمل. فإذا تكون مجدا أن تكون ماذا؟ نعم أحسنتم. أن تكون مجتهدا. فإذا جد أي اجتهد. فمن اجتهد وجد. ماذا ستجد بعد الاجتهاد؟ ماذا ستجد؟ ماذا؟ نعم أحسنتم. ستجد ماذا؟ ستجد النجاح والتميز. ماذا ستجد؟ نعم ستجد النجاح والتميز بعد أن تقوم بالعمل. أحسنتم أحسنتم يا رب. ممتاز. فإذا قيل يحكى حرفة مهنة يقوى يستطيع تحصل أي تحصل على رزقها تحصل عليه. افترسها قتلها وأكلها. تباشير هو ما يكون أول الصباح. جد أي اجتهد وعمل. وجد وبعد الاجتهاد ماذا؟ هو النجاح والتميز. هذه هي مرادفات درسي كن كالطيور يا أولادي. يجب عليكم أن تتميزوا بها وتحفظوها جيدا. وأحسنتم جدا. لنتابع الدرس الآن. طلاب الأعزاء، بعدما قرأنا الدرس وتعرفنا إلى المرادفات الموجودة فيه وتعرفنا إلى ما يحتويه درسنا من أهمية العمل، دعونا نشاهد هذا الفيديو التعليمي عن أهمية العمل. العمل أساس الحياة التي نعيشها ونحياها اليوم، حيث أنه يعتبر المصدر الرئيسي للرزق والقوت والمسكن والملبس. فمنذ قديم الزمان والإنسان منذ حطت قدمه الأرض وهو يسعى لأن يبني حياته ويعمر الأرض بكل أنواع العمل من زراعة وبناء وغيرها. ولولا أن كان من الإنسان في القدم من إتقان العمل لما استمر في الحياة. وخير من يمثل ذلك أبونا آدم عليه السلام، فقد عمل وأتقن في حرافة الأرض. والنبي نوح عليه السلام فقد أتقن النجارة. والنبي إدريس عليه السلام فقد أتقن الخياطة. والنبي صالح عليه السلام فقد أتقن التجارة. وأما النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد كان يرعى الغنم. وقد حث الإسلام على الإتقان في العمل، سواء كان ذلك في العبادات كالصلاة والوضوء أو في الأعمال الدنيوية كالتعليم والطب. قال تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. من نتائج إتقان العمل محبة الله سبحانه وتعالى. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، وأيضا يسهم في تطوير وحضارة الشعوب. من مساوئ قلة العمل الاكتئاب، حدوث المشاحنات والبغضاء، حدوث بعض الجرائم كالسرقة. كيف أكون متقنة لعملي؟ لا يتوفر ذلك إلا بالإحسان ومراقبة أعمالي. تنظيم الوقت، مشاركة الآخرين وإشراكهم في أعمالي. لحل مشكلة قلة العمل وإتقانه لا بد من إعادة تأهيل غير المتعلمين وإكمال مسيرة تعليمهم، عقد دورات للارتقاء بالمستوى المهني،
الاستفادة من الموهبة لدى كل شخص، فهناك المبدعة في الخياطة والطبخ والرسم. أخيرا، إتقان العمل قيمة عظيمة وعبادة كبيرة، وأحث نفسي وإياكم بحكمة لا بد من تطبيقها. من جد وجد، ومن زرع حصد.